السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هشرح لكم طريقة عمل الشنطة اللي نازلة ترند على الفيسبوك وعلى الانستجرام، وبنات كتيرة بعتولي سائلين طريقتها ازاي. ممكن تتلبس بالطريقة دي وممكن تتلبس بالطريقة دي برضه. انا دعاء محمد ودي قناة في عشق كروشيه. يلا بينا نبتدي ونشوف هنعمل ايه. الخامات اللي انا هحتاجها، انا هنا هستخدم كيلو خيط مكرمية قطن، هيتبقى منه حوالي 150 ل 200 جرام على حسب مسكة ايدك في الشغل. هحتاج لايد، وممكن تختاروا اي نوع ايد زي ما انتوا عايزين. انا هنا مستخدمة ايد صغيرة اللي هي حوالي 40 سنتي. وهحتاج لبطانة، انا جايبه بطانه جاهزه، بقت متوفره دلوقتي، وميزتها ان هي على طول جاهزه ان هي تتركب على طول، فدي ميزه حلوه قوي في البطانه. الخيط الجميل دوت من جروب شلة خيط وابره للجميله اسراء. الايد الجلد من جروب منال سلامه. والبطانه دي من جروب مامة عمر. هحط لكم لينكات الجروبات في صندوق الوصف. برضو هنحتاج لولاعه عشان ننظف الشغل بتاعنا. وهنحتاج للقفل اللي هو بالجلد دوت عشان نقفل بيه الشنطة. هنحتاج لأي نوع من أنواع اللوجوهات، وهنحتاج لماركر عشان نعلم الأماكن بتاعة الشغل بتاعنا. يلا بينا نبتدي على طول ونشوف هنعمل ايه. أول حاجة هنبتدي نعملها هو جسم الشنطة بتاعنا. وجسم الشنطة بتاعتنا عبارة عن الوش والقاعدة بتاعت الشنطة والظهر. انتوا بتحددوا المقاس اللي انتوا عايزينه. انا هنا عاملاها بمقاس 55 سنتي الطول بتاع الجسم بتاع الشنطة بتاعي، والعرض بتاعها 27 سنتي. لو انتوا عايزين تكبروا او تصغروا، وبعد ما اعمل لكم الغرزة واوريها لكم ازاي، هقول لكم الحسبة دي على اساس ايه بالظبط. يلا بينا نبتدي نشوف الغرزة عبارة عن ايه. انا هنا باديه زي ما قلت لكم، باديه ب66 غرزه سلسله. انتوا ممكن تبتدوا بالعدد اللي انتوا حابينه. انا هنا هعمل عينه صغيره هوريكم فيها طريقه الغرزه، وبعد كده انتوا اشتغلوها بالعدد اللي انتوا حابين. الغرزه هنا محتاجه عدد بيقبل القسمه على 2، فانا هنا هعمل في العينه دي 10 غرز من السلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. انا بلف السلسلة بتاعتي بالطريقة دي، وبشتغل في الحلقات الخلفية دي. ما بشتغلش هنا، بشتغل في الحلقات الخلفية. اول غرزة هنا ما بشتغلش فيها، وبدخل في تاني غرزة هنا بالطريقة دي. بدخل بالراحة خالص كده، واخد سحبة خيط، واقوم عاملة غرزة حشو، وادخل في الغرزة اللي بعديها، واخد سحبة خيط، واقوم مخرجاها واعمل غرزة حشو، وادخل في الغرزة اللي بعديها واعمل غرزة حشو. يبقى السطر ده كله عبارة عن غرز من الحشو. هيتكون عندنا في النهاية رقم فردي، لان احنا اول غرزة ما اشتغلناهاش. يعني انا هيتكون عندي هنا 9 غرز من الحشو. تمام. وانتوا بتتفرجوا على الفيديو كده ما تنسوش تعملوا لايك وكومنت، تقولوا لي تعليقاتكم في الفيديوهات، ايه رأيكم في الفيديوهات اللي انا بعملها، وتوروني شغلكم على جروب في عشق الكروشيه على الفيسبوك، عشان انا بحب اشوف الابداعات بتاعتكم. اوكي، دي كده اخر غرزة هنا خلاص. قلنا لازم هيطلع في النهاية عدد فردي من الغرز بتاعة الحشو بتاعتنا. طيب بعد ما نخلص اول سطر اللي هو دوت كده، هيتكون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 غرز من الحشو. هبتدي بعد كده ارتفع غرزة سلسلة، وهلف الشغل بتاعي. والغرزة بتاعتنا عبارة عن تكرار لسطرين. السطر اللي انا هوريه لكم دوت اول سطر، والسطر اللي جاي ده تاني سطر في التكرار. هنبتدي نشوف اول سطر في التكرار عبارة عن ايه. هاخد لفة على الابرة، وهدخل
فاول غرزة اهي، دي اول غرزة هدخل فيها واخد سحبة خيط، يتكون عندي 3 لفات. اعمل غرزة نص عمود بان انا اخد لفة على الابرة واطلع الخيط ده كله من على الابرة. يبقى انا عملت اول غرزة، غرزة نص عمود. هدخل في الغرزة التانية اخد سحبة خيط واطلعها من على الابرة على طول بان انا بعمل غرزة منزلقة. يبقى غرزة هاخد لفة وادخل في الغرزة واعمل غرزة نص عمود، والغرزة اللي بعديها بدخل واخد سحبة خيط واعمل غرزة منزلقة، غرزة نص عمود وغرزة منزلقة. هو ده كده السطر التاني بتاعنا، غرزة نص عمود والغرزة اللي بعديها على طول تبقى غرزة منزلقة. وهنلاحظ ان احنا اخر غرزة هنا هتبقى لازم تبقى غرزة نص عمود. اول السطر كان غرزة نص عمود واخر السطر هيبقى برضو غرزة نص عمود. وكده يبقى خلصنا السطر التاني بتاعنا واول سطر في التكرار. هنرتفع بعد كده غرزة سلسلة وهلف الشغل بتاعي، والشغل المرة دي هنشتغل في العين الخلفية للغرزة. دي العين الأمامية ودي العين الخلفية. أنا بشتغل في العين الخلفية في كل غرزة من الغرز اللي جاي، بما فيهم أول غرزة. أول غرزة دي بنشتغل فيها برضو، ودي العين الخلفية. بجيب الإبرة بتاعتي بقوم مدخلاها في العين الخلفية بالطريقة دي، واخد سحبة خيط واعمل غرزة حشو في العين الخلفية، وادخل في الغرزة اللي بعديها برضو اخد سحبة خيط واعمل غرزة حشو في العين الخلفية، والغرزة اللي بعديها هدخل واخد سحبة خيط واعمل غرزة حشو في العين الخلفية. تمام؟ يبقى السطر دوت كله عبارة عن غرز حشو في العين الخلفية للسطر اللي فات. بس هما دولت كده السطرين بتوع التكرار. هوريها لكم بعد ما تخلص، هتلاقي الغرزة ابتدت توضح وتبان، وبتبقى شكلها جميل جدا وسهلة جدا في الشغل عندنا. بصوا اخر غرزة هنا، الغرزة الخلفية او العين الخلفية ما بتبقاش باينة، فلازم نبقى مخلين بالنا. ولازم العدد كل مرة يبقى زي ما هو، يعني احنا هنا شغالين 9 غرز، لازم كل مرة العدد النهائي بتاعي يبقى 9 غرز. اهي كده الغرزة زي ما انتوا شايفين شكلها شيك جدا. نرجع تاني بقى نكرر السطر التاني والتالت دوت. يعني احنا دلوقتي هنرتفع غرزة سلسلة وهنلف الشغل بتاعنا، وهنشتغل اول غرزة غرزة نص عمود. تمام؟ والغرزة التانية هنشتغلها غرزة منزلقة. تاني نص عمود، واللي بعديها غرزة منزلقة، وهكذا نص عمود اللي بعديها غرزة منزلقة. تمام؟ انا هستمر بالطريقة دي لحد ما اخلص السطور بتاعتي. نص عمود منزلقة، نص عمود منزلقة، واخر غرزة زي اول غرزة لازم تبقى غرزة نص عمود. ودايما تركزوا ان تاخدوا العينين في اخر غرزة عشان بتبقى مايلة سنة كده، فلازم تبقوا مخلين بالكم وانتوا بتدخلوا تاخدوها ان انتوا تاخدوها الحلقتين مع بعض عشان ما تبقوش ناسين اي حلقة. تمام؟ دي كده اخر غرزة نص عمود، وكده احنا خلصنا السطر الرابع. نبتدي بعد كده نرتفع غرزة سلسلة ونكرر السطر التاني اللي هو عبارة عن بعد ما بنلف الشغل بتاعنا بنبتدي ندخل في العين الخلفية لكل غرزة من الغرز دي، ونعمل غرزة حشو في العين الخلفية. بس كده، هي دي كده الغرزة اللي احنا هنشتغل بيها جسم الشنطة كله. خلاص، هخلص بس السطر ده عشان اوريكم شكلها في مجموعة سطور بيبقى شكلها ازاي، وبعد كده نوريكم احنا بنحسب ازاي الجسم بتاع الشنطة هيبقى عبارة عن قد ايه. اوكي، دي اخر غرزة اهي.
زي ما قلت لكم المهم العدد، لو نسيتوا العدد الغرزة هيبقى شكلها مش لذيذ. اهي ده كده بعد ما عملنا 5 سطور مع بعضينا، وكل سطرين بيديلنا الغرزة بتاعتنا. طيب انا بقى الجسم بتاع الشنطة عملت فيه ايه؟ هنا انا اشتغلتها زي ما قلت لكم، ابتديت ب66 غرزة سلسلة، وفي غرزة اللي هي بتاعة الارتفاع تعتبر مش محسوبة، فيعتبر عدد الغرز 65. قسمت الشنطة ل3 أجزاء، الجزء بتاع الوش بتاع الشنطة، والجزء بتاع القاعدة، والجزء بتاع الظهر. الوش والظهر بتوعي عدد الغرز اللي انا عاملاهم هنا 24 غرزة، يعني 24 غرزة زائد 24 غرزة ب48 غرزة. والجزء بتاع القاعدة عملته عبارة عن 17 غرزة. طيب خدوا بالكم وانتوا بتشتغلوا، حددوا المقاس اللي انتوا عايزينه. يعني انا هنا الجسم بتاع الشنطة الطول بتاعه هيبقى هنا ده مقاس 21 سنتي، وهرتفع هنا في نهاية الشغل كمان سطرين 3 من غرز الحشو، فهتبقى حوالي 23-24 سنتي. انما العرض بتاعي هنا انا عاملاه 27 سنتي. انتي بقى لو عايزة تزودي العرض بتاع الشنطة زودي عدد السطور، لو عايزة تزودي الارتفاع او جسم الشنطة يعني ديت هتبقى شكلها ايه بعد ما نيجي نبتدي نشتغل فيها، هتبقى شكلها كده. ده هيبقى كده الايه الجزء بتاع الوش بتاع الشنطة بتاعي. فلو عايزين تزودوه العرض هتزودوا في عدد السطور. انا هنا عاملة كام مجموعة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 مجموعة من الغرز بتاعتنا. انتوا لو عايزين تقللوا او تزودوا زي ما انتوا حابين. تمام. عايزين تزودوا الارتفاع من البداية زودوا من البداية عدد السلاسل بالمقاس اللي انتوا حابينه. انا بالنسبة لي شايفاها كده مناسبة. طيب بعد ما هنا خلصت المقاس اللي انا عايزاه في الشنطة، زي ما قلت لكم هنا عملت 15 مجموعة اي ما يعادل 30 سطر، والسطر بتاع البداية يعني 31 سطر من الغرز بتاعتنا. وبأكد تاني ان هم عدد السلاسل هنا 66 غرزة. بعد ما بخلص هنا، ودي كانت اخر غرزة انا عملتها، هرتفع هنا غرزة سلسلة، وهخلي الخيط ده موجود مش هقصه، لان انا هبقى اعمل بيه بعد كده الداير ما يدور غرز الحشو. هنبتدي بس اقول لكم ان احنا لازم نحط الماركر ونعلم المكان بتاع القاعدة بتاعنا، وزي ما قلت لكم بحسبة بسيطة بتحسبي الجنبين او الجسمين بتوع الشنطة والقاعدة. فانا هنا علمت برضو الماركرات عشان لما ابتدي اشتغل في الجنب بتاع الشنطة. طيب عشان نبتدي الجنب بتاع الشنطة لازم عدد الغرز بتاعته تبقى مساوية لعدد غرز القاعدة. يعني انا هنا معلمة 17 غرزة للقاعدة، يبقى الجنب بتاعي لازم نبتديه ب17 غرزة. تعالوا مع بعض نشوف هنعمل الجناب بتاعتنا ازاي. يبقى اول حاجة هنبتديها في الجنب ان احنا نعمل ال17 غرزة بتوعنا. 1 2 17، وغرزة الارتفاع يبقى عدد الغرز 18. دي غرزة الارتفاع احنا ما بنحسبهاش بس بنعملها عشان نبتدي نشتغل بتاعتنا. هنبتدي نلف الشغل بتاعنا زي ما عملنا في الجسم بتاع الشنطة ولفينا السلسلة بتاعتنا، وهنبتدي نشتغل في الغرز الموجودة في الظهر بتاع السلسلة. ما تنسوش ان اول غرزة هنا احنا ما بنشتغلهاش. هنبتدي نخش في الغرزة رقم 2 وناخد سحبة خيط ونعمل غرزة حشو، وندخل في الغرزة اللي بعديها برضو ناخد سحبة خيط ونعمل غرزة حشو، ونخش في كل غرزة من غرز السلاسل ديت هنعمل غرزة حشو واحدة. هيتكون عندي في نهاية السطر 17 غرزة حشو. هخلصهم بسرعة وبعد كده نشوف مع بعض هنعمل ايه. خلصت كده اول سطر عندي، ولو نلاحظ ان هنا في الفتلة الزيادة بتاعتنا واحنا عايزين ننضفها اول باول، فانا هدخل بصوا داخل اخر غرزة حشو اشتغلناها بالطريقة دي هنا وهنا، وهقوم واخدة الفتلة دي داخل الشغل عشان انضفها اول باول.
اهي. تمام. بعد ما خلصنا السطر الاول بتاعنا ودخلنا الفتله دي لجوه عشان نضيفها اول باول، هرتفع غرزه سلسله وهلف الشغل بتاعي. والشغل بتاعنا المره دي هنشتغل في غرز الحشو في العين الخلفيه، زي ما قلنا قبل كده ان دي العين الاماميه ودي هنا ورا العين الخلفيه. فهبتدي من اول غرزه هشتغل في العين الخلفيه واخده الفتله دي ورايا بنضفها اول باول. وخلوا بالكم ده هنا هيبقى وش الشنطه، فخلونا نعلمها برضو بحيث ان احنا نبقى عارفين الوش بتاع الشنطه فين عشان ما يبقاش فيها بواقي الخيوط تبقى ظاهره قدام. فاحنا هنا بنعلم الايه الوش بتاع الجنب بحيث ان احنا نبقى عارفين انهي الوش من انهي الظهر من البدايه. خلاص. هبتدي بقى الغرز بتاعتنا اهي. هنا دي العين الخلفيه اهي، ومعانا الفتله دي بنخليها فوق الابره كده عشان ننظف الشغل اول بقى. وابتدي اعمل حشو في العين الخلفيه، وبعدين بدخل في الغرزه اللي بعديها حشو برضو في العين الخلفيه، واخد الفتله دي انضفها مع الشغل. في كل غرزه من الغرز بتاعه السطر دوت هدخل اعمل غرزه حشو في العين الخلفيه. والغرز بتاعه الجنب كلها او الجنبين هيبقوا عباره عن غرز حشو في العين الخلفيه. خلوا بقى الفتله دي الايه تيجي لقدامنا هنا. تمام. واكمل بقى بقيه الشغل بتاعي في العين الخلفيه. بصوا بدخل بالطريقه دي كده واخد سحبه خيط واقوم عامله غرزه حشو في العين الخلفيه. هخلص السطر دوت على طول وبعد كده هاجي اوريكم هنعمل ايه في السطر الجديد. خلصت كده السطر التاني من غرز الحشو في العين الخلفيه. هنرتفع بعد كده غرزه سلسله وهنكرر السطر رقم 2 تاني بان انا بدخل في كل غرزه من الغرز دي في العين الخلفيه وبعمل غرزه حشو. خلاص. يبقى انا هستمر ان انا اشتغل غرز حشو في العين الخلفيه لحد ما اوصل للمقاس اللي انا عايزاه في الجنب. يبقى احنا هنستمر الشغل بتاع الجنب بتاعتنا غرز حشو في العين الخلفيه لحد ما نوصل للمقاس اللي احنا عايزينه. وطبعا انا هقول لكم دلوقتي ازاي بنحدد المقاس عشان الشغل بتاعنا يطلع مظبوط. ما تنسوش توروني الشغل بتاعكم زي ما قلت لكم على جروب في عشق الكروشيه على الفيسبوك، وانا حاطه لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. وبرضو ممكن توروني على الانستجرام واللينك بتاعه برضو موجود على صندوق الوصف. خلاص. بصوا ده بيبقى الشكل المتكون بتاعها، وبعد ما بنعمل عدد من السطور بيبقى هو ده الشكل اللي بيبقى موجود في النهاية. احنا بنعمل كام سطر بقى هقول لكم دلوقتي عدد السطور اللي بنعملها. زي ما احنا قلنا ان احنا في جسم الشنطة قسمناها ل3 اجزاء، الوش والقاعدة والظهر. عدد الغرز اللي هنا 24 غرزة، يبقى عدد السطور اللي احنا بنعملها في الجنب 24 سطر، بحيث ان احنا لما نيجي نحطهم كده يبقوا مظبوطين على بعض. يبقى احنا عدد الغرز البداية بتاعة الجنب عبارة عن عدد الغرز بتاعة القاعدة بتاعتنا، انما عدد السطور بتاعة الجنب بتاعتنا بتساوي عدد الغرز اللي احنا عاملينها بتاعة الوش والظهر هنا، عشان دلوقتي لما هنيجي نركب الجنب هنركبه بالشكل ده. تمام. فهنا عدد السطور اللي انا عملتها 24 سطر مساوية لل24 غرزة بتوع الوش بتاعي وبتوع الظهر بتاعي، عشان بعد كده الشغل بتاعنا يطلع مظبوط. عرفتوا ليه الحسبة الأساسية اللي هي في البداية دي المفروض تتحسب؟ طيب دلوقتي بعد ما خلصنا بقى الجنب بتاع الشنطة، واحنا المفروض نعمل جنبين عشان الشنطة واحدة من هنا وواحدة من الناحية التانية. احنا منقفلش برضو الخيط بتاعنا، بنسيبه كده دلوقتي.
دلوقتي بقى عشان نركب الجنب بتاع الشنطة في جسم الشنطة، اولا لازم جسم الشنطة يبقى قصادي، يبقى انا شايفاه قصادي كده واحنا بنشتغل، ودوت هنا الوش بتاع الشنطة بتاعي. هنعمل ايه؟ هنحدد المكان بتاع الجسم بتاع الشنطة، هجيبه كده وهخليه في ظهر الوش بتاعي. يعني انا خليت دلوقتي كده الجنب بتاعي في ظهر الوش بتاعي، والوش باين من الغرزة الأساسية. هبتدي اعمل ايه؟ هجيب الفتلة هنا، هدخل بالإبرة وهسحب الفتلة دي لجوه، يعني للجسم بتاع الشنطة. خلاص، يبقى احنا هنا ما عملناش غير ان انا ايه، دخلت الفتلة الأولى دي. احنا هنعمل حاجة اسمها منزلقة مسطحة. يعني ايه منزلقة مسطحة؟ يعني انا هدخل في كل غرزة من الغرز اللي جاية دي اهي، هنا دي تاني غرزة هدخل فيها، وهدخل هنا في الغرزة التانية بتاعة السطر التاني. احنا اول سطر دخلناه خلاص، هدخل هنا في السطر التاني اللي هو دوت اهو، واحدة واحدة بس عشان بيبقوا ايه الغرز بتبقى مشدودة شوية، واخد سحبة خيط واقوم مخرجاها من على الابرة. هدخل في الغرزة اللي بعديها هنا، وادخل في الغرزة التانية هنا، واخد سحبة خيط واقوم مطلعاها من على الثلاث غرز اللي على الابرة. تاني هدخل هنا في الغرزة دي، الغرزة اللي بعديها على طول، وهنا الغرزة اللي بعديها برضو على طول. العدد ثابت هنا 24 وهنا 24، لازم يبقى العدد كله متساوي عشان ما نبقاش فيه لخبطه. وبعد كده اعمل غرزة ايه، منزلقة مسطحة. تاني بقى عن قرب، عن قرب اهو، اهي انا هدخل في غرزة الحشو دي كأني عادي داخلة غرزة حشو عادية، وبعدين هنا الغرزة اللي بعديها او السطر اللي بعديه اهو بدخل فيه واقوم سحبة الخيط من على الابرة من الكل. خلاص، هستمر ان انا اشتغل غرز من المنزلقة بنفس الطريقة دي، مع مراعاة كل سطر من السطور بتاعة الجنب ساحب منها غرزة واحدة. يعني انا دلوقتي هشتغل في السطر ده اهو، بصوا هنا اهو في السطر دوت هاخد سحبة خيط واعمل منزلقة، واللي بعديه هاخد سحبة خيط من هنا في السطر اللي بعديه اهي، واقوم سحبة من على الابرة كل الخيط، وهكذا لحد ما اخلص الجنب دوت. اوكي، اهم حاجة بس ان احنا نبقى مخلين بالنا في كل سطر غرزة واحدة بس اللي احنا ايه بنسحب منها، عشان ما يبقاش العدد مش مظبوط. خلاص، بعد ما اخلص هنا هنبتدي نكمل في الجنب التاني. هخلص انا الجزء دوت من الجنب اللي هو اول جزء من الجنب اللي هو الحتة دي لحد ما اوصل للماركر هنا، وبعد كده اوريكم هنعمل ايه. خلصت كده اول جزء في الجنب، هنبتدي بقى في القاعدة بتاعة الجنب هنعمل ايه عشان الشغل يبقى مظبوط. هقوم تانياها بالطريقة دي. يبقى احنا عملنا ايه، احنا كنا شغالين كده اهو عادي، هبتدي واحدة واحدة اتني الجنب دوت للقاعدة التانية هنا، ولازم زي ما قلت لكم ان عدد الغرز هنا اخره يوصل لحد اخر غرزة قبل الماركر، لان اول غرزة في الماركر هنا بداية القاعدة بتاعة الجنب بتاعي. فانا شلت اول ماركر اهو، وهبتدي اميل الجسم بتاع الجنب بتاعي بالشكل ده. تمام، وابتدي اكمل برضو زي ما انا شغالة اهو. هنا اهو هبتدي بقى في الغرزة ديت، ومع اول غرزة من القاعدة بتاعة الجنب، وهتلاقوها واخدة شكل السنبلة اهي. هاخد الخيط هسحبه من على الابرة، وان انا اعمل برضو منزلقة. تمام، وادخل في الغرزة اللي بعديها
هتبقى المرة دي واضحة اكتر اهي، عشان الاتنين واخدين شكل اللي هو السنبلة. واقوم سحبة وعاملة غرزة منزلقة. اعذروني بقى لو الصوت مش واضح زي كل مرة، بس يعني لسه خارجة من دور برد جامد. اتمنى ان انتوا تدعولي انا وولادي بالشفاء ان شاء الله، وربنا يبعد التعب عن اي حد يا رب. خلاص زي ما انتوا شايفين كده الشنطة مع نفسها مالت اهي، ابتدت تميل مع ان احنا ابتدينا نعمل الجزء دوت من الجنب. ممكن احنا بقى نسهلها على نفسنا وناخدها التانية دي كده عشان نبقوا محطوطين قصاد بعض كويس، ونبتدي اهو يبقى الشغل قصادنا كده، ويبقى الشغل سهل ان احنا ننجزه. خلاص هخلص برضو هنا، وقايلين هنا القاعدة بتاعتنا الغرز بتاعتها عددها 17 غرزة، فهخلصها برضو. وبعد كده ايه نبتدي نعمل الجزء التاني من الجنب. خلصت كده القاعدة بتاعت الجنب بتاعي، وهنا خلصت اخر غرزة دي كده غرزة رقم 17. هبتدي هنا اتني الشنطة الجزء دوت كده برضو، يعني نتني بقى الجزء الاخير في الشنطة، نتنيه بالطريقة دي كده عشان نسهل على بعض الشغل برضو. وبعدين هبتدي بقى ادخل زي ما كنت بدخل في الجنب دوت هنا الغرزة دي، واول غرزة في اول سطر اهي، واقوم سحبة الخيط وعاملة غرزة منزلقة. واجي بعد كده في الغرزة اللي بعديها بقى كل سطر عبارة عن غرزة واحدة زي ما كنا بنعمل في الجنب التاني. خلاص هخلص برضو الجنب دوت بسرعة. يبقى احنا كده ركبنا الجنب بتاعنا بكل بساطة، ومدي شكل جميل جدا على فكرة. ولازم زي ما قلت لكم تتأكدوا في كل سطر ان هو غرزة واحدة عشان الشغل بتاعكم يطلع مظبوط. خلاص انا هخلص بسرعة الجنب دوت، وبعد كده نشوف مع بعض هنقفله ازاي. حابة بس اوضح ان لو الخيط بتاعكم خلص في اي وقت وعايزين تشبكوا الخيط الجديد، بدل ما تقعدوا تدخلوه تخفوه في وسط الشغل كده بطريقة غير مرغوبة، بقص الجنبين بتوع الخيط، نهاية الطرف وبداية الطرف التاني، وبحطهم كده بمسكهم كده بصباعي فتلتين، فتلة ممسوكة بالصباعين دول وفتلة ممسوكة بالصباعين التانيين، وبجيب الولاعة بتاعتي وبقوم حطاهم كده قصاد بعض، واقوم لسعاهم على طول مع بعض. بس خلوا بالكم عشان ما تتلسعوش. اوكي، وكده يبقى الفتلتين سبتوا مع بعض وماسكوا مع بعض كويس. اثناء بقى الشغل وانتي بتشتغلي تبقي مخليه دي في الجزء الظهر بتاع الشنطه، بحيث ان هي ما تبقاش باينه، وبتبقى حته صغيره ما بتبقاش باينه خالص. بس كده الجنب دوت. وهنا دي اخر غرزه، دي اللي انا قلت لكم ما نقصهاش في جسم الشنطه عشان هنحتاجها لسه. انا بس حبيت اوريكم اخر غرزه دي هنشتغلها ازاي. بصوا هنا احنا ندخل هنا عادي برضو تمام، وهنا بقى هندخل في اول حلقه دي اللي هي الجزئيه دي، شايفينها هنا اهي. ودي انا علمتها بمارك كده عشان ايه الفتله دي ما تفكش مني. وبعدين هسحبها عادي خالص، ويبقى انا كده ايه خلصت الجنب دوت كله بتاعي زي ما انتوا شايفين كده. هتبقى كده تمام. الفتله دي بقى هنعمل فيها ايه؟ هناخد هنا غرزه سلسله كده، وهنقص الفتله دي او هنلسعها وننضفها داخل الشنطه بتاعتنا. خلاص هطلعها انا دلوقتي من الحلقه هنا كده وهدخلها من داخل الشنطه. الفتله دي بإبرة صغيره شويه هقوم مدخلاها داخل الشنطه، بحيث ان انا انضف شغلي اول باول. خلاص انا هنضف الفتله دي برضو، وبعد كده
هعمل الجنب التاني بنفس الطريقة دي واخلص الجنب التاني، وبعد كده نشوف مع بعض هنكمل الشنطة بتاعتنا ازاي. خلصت كده تركيب الجنب التاني من الشنطة، وزي ما انتوا شايفين ان الشنطة ما شاء الله كبيرة، وزي ما قلت لكم ان انا عاملة المقاس الكبير بتاع الشنطة. لو حابين الشنطة تبقى مقاس اصغر من كده ممكن تصغروا المقاس بتاعها وتقللوا في العرض بتاعها، انما انا بالنسبة لي حسيت ان انا المقاس الكبير كده هو اللي مناسبني دلوقتي. لو احنا حبينا نعملها مقاس اصغر من كده، يعني مثلا تبقى كده بس مثلا، فهنقص حوالي 16 غرزة من الغرز بتاعة السلاسل بتاعة البداية. يعني بدل ما هنعمل 66 غرزة سلسلة هنعمل 50 غرزة سلسلة، وبدل ما هنعمل هنا 15 مجموعة ممكن نعمل 13 او 14 مجموعة فقط. هتبقى بقى تقسيمة الوش والقاعدة والظهر، هتبقى التقسيمة عبارة عن 18 14 18. دي التقسيمة اللي احنا هنشتغل عليها في الجسم بتاع الشنطة لو صغرنا المقاس بتاعها، وطبعا زي ما انتوا حابين المقاس اللي انتوا عايزينه. طيب السطر اللي جاي اللي احنا هنشتغله، هنبتدي نشتغل بقى داير ما يدور الشنطة كده من فوق. هبتدي دي اخر الغرزة اللي انا كنت قايله لكم ان احنا هنسيبها هنا، كنا حاطين ماركر فيها هنا يعني. هبتدي في كل غرزة من غرز الصفوف هنا اللي على الطرف دي هشتغل فيها غرزة منزلقة. هبتدي في اول غرزة هنا اخد سحبة خيط واعمل غرزة منزلقة، وهدخل في الغرزة اللي بعديها اللي هي بتاعت الصف اللي بعديها هنا كده واعمل غرزة منزلقة تاني، والغرزة اللي بعديها هنا اللي هي دي هدخل واعمل غرزة منزلقة، واشوف السطر اللي بعده اللي هو الداخل اللي جوه سن دوت ادخل فيه واعمل فيه غرزة منزلقة. السطر دوت كله هيبقى عبارة عن غرز من المنزلقة. تمام، انا هكمل السطر كله بنفس الطريقة، مع ان احنا نعمل حسابنا ان احنا هنشتغل منزلقة لحد الجزء ده، وهاجي في الجزئية ديت هشتغل المنزلقة بتاعتي في العين الخلفية ديت، مش هشتغل في العين الامامية منزلقة، لا هشتغل في العين الخلفية فقط غرز من المنزلقة، وبعد كده ارجع تاني اشتغل هنا عادي غرز منزلقة، وبعد كده هنا اشتغل منزلقة في العين الخلفية. هخلص الصف دوت داير ما يدور، وبعد كده هاجي اوريكم هنعمل ايه. خلصت كده السطر بتاع غرزة المنزلقة بتاعي. هبتدي السطر الجديد هشتغل على طول داير ما يدور، ومش هقفل السطر بتاعي. هشتغل في العين الخلفية من الغرز بتاعتي دي زي ما احنا متفقين، الامامية ودي الخلفية، انا هشتغل في الخلفية فقط. هدخل في اول غرزة على طول وابقى كده قافله الغرزه دي كويس، وهشتغل غرزه حشو في العين الخلفيه. وخلينا معلمين اول غرزه هنا بحيث ان احنا نبقى عارفين اول غرزه احنا شغالينها في السطر ايه. وهبتدي ادخل في كل غرزه من الغرز بتاعه السطر دوت في العين الخلفيه واعمل فيها غرزه حشو، والغرزة اللي بعديها برضو في العين الخلفية اشتغل غرزة حشو، وهكذا لحد ما اخلص السطر ده. هخلص السطر بسرعة وبعد كده نشوف مع بعض السطر الجديد هنعمله هيبقى عبارة عن ايه. خلصت كده السطر بتاع الحشو بتاع العين الخلفية. هبتدي السطر اللي بعديه عبارة عن سطر من الحشو العادي فوق السطر بتاع الحشو اللي فات. هبتدي برضو اعمل اول غرزة واعلمها، وبعدين اشتغل فوق كل غرزة من غرز السطر اللي فات غرزة حشو عادية. تمام، ممكن بقى تعملوا سطرين، ممكن تعملوا 3 سطور، ممكن 4 سطور زي ما انتوا عايزين. انا الشنطة هنا عاملاها مقاس كبير فمش محتاجة ان انا اعمل اكتر من السطر دوت تاني كنار، فانا هكتفي بالسطر دوت، وبعد كده في سطر كنار كمان هعمله ويبقى كده خلاص. زي ما قلت لكم عايزين تزودوا الارتفاع بتاع الشنطة
ممكن تزودوا غرز تاني من الغرز بتاعة الحشو دي. حاسين ان كده مقاسها تمام خلاص. بس انا زي ما بقول لكم الشنطة دي انا عاملاها اللي هو المقاس الكبير عشان تبقى اللي هي تسيع كميات او الحاجات بتاعتنا بتاعت البنات اللي هي الحاجات اللي بتحط في الشنط بقى عموما. خلاص انا خلص السطر دوت، وبعد ما اخلص السطر ده هوريكم بقى هنبتدي نعمل الكنار ازاي بتاع اخر سطر في الشنطة. خلصت السطر التاني من غرزة الحشو زي ما احنا شايفين كده. طيب وجينا هنا دي اخر غرزة، هبتدي بقى خلاص اشيل المارك ده، وهاجي هنا في الغرزة الاخيرة دي هعمل فيها غرزة منزلقة. تمام، يبقى انا قفلت السطر بغرزة منزلقة. السطر الكنار الاخير اللي احنا هنعمله الغرزة بتاعته شبه الغرزة ديت. فهنعمل ايه؟ هبتدي ان انا اخلي الشغل اللي جوه كده يبقى قدامي، الشغل اللي جوه قدامي، وهاخد لفة على الابرة، وفي اول غرزة هنا هدخل اعمل غرزة نص عمود اهي، واحدة واحدة بس. اول غرزة دي الغرزة اللي بعديها هعملها غرزة منزلقة، اللي بعديها هعملها غرزة نص عمود، اوكي، واللي بعديها منزلقة زي الغرزة بتاع جسم الشنطة بالظبط. خلاص هخلص السطر دوت، راجع من عكس الاتجاه زي ما احنا شايفين. احنا الشنطة شغالين من جوه يعتبر مش من بره. خلاص غرزة منزلقة وغرزة نص عمود وهكذا لحد ما اخلص السطر دوت. وده اخر سطر وسطر الكنار، هيدي شكل شيك جدا في الشغل. بصوا ده هيبقى شكله كده في الايه، في نهاية السطر بتاعنا. هخلصه بسرعة وبعد كده هنشوف مع بعض هنقفل الشنطة ازاي بقى. وصلت هنا لدي اخر غرزة، هعمل هنا غرزة منزلقة، وبعدين هرفع الفتلة دي انا كنت قصاها، وهاجي هنا في الغرزة رقم 1 هاجي من الخلف هنا واقوم سحبة الفتلة دي لجوه، بحيث ان احنا كده نبقى قفلنا الغرزتين على بعض. بصوا يبقى شكلها كده تمام. الفتلة دي بعد كده انا هاخدها انضفها داخل الشغل بتاعي بإبرة مقاس اصغر، بحيث ان هي ايه تدخل بسهولة في وسط الغرز بالطريقة دي. وهكمل بقى تنظيفها تمام لحد ما اخلص التنظيف بتاعها. وبعد كده هنبتدي بقى نعمل ايه. انا هنا بصراحة ما قدرتش اصبر، ركبت الايدين على طول وركبت اللوجو دوت، وفي الظهر برضو ركبت الايد بتاعتي. دلوقتي انا هركب البطانة وهركب القفل بتاعي، وبعد كده هنشوف مع بعض. ده كده شكل الشنطة بعد ما خلصتها وشطبتها زي ما انتوا شايفين، حاجة شيك جدا. اتمنى تكونوا استفدتوا، وممكن برضو زي ما قلت لكم تتلبس بالطريقة دي، وممكن تتلبس بالطريقة دي برضو.